أهلا وسهلا فيكم على قناة كروشيه آرت. اليوم راح نشتغل هذا القط. في الحلقة الماضية عملنا الدبدوب، واليوم إن شاء الله كما وعدناكم حنعمل هذا القط. طبعا باترون الرأس والجسم والايدي هي نفس باترون الدبدوب اللي موجود في الحلقة الماضية، راح تجدوا رابط الفيديو في الأسفل. اليوم فقط راح نعمل الأذنين وحنعمل ملامح الوجه فقط. تابعوني. مثل ما شرحنا سابقا في الفيديو السابق ان هذا الباترون ممكن نعمل عليه دبدوب، ممكن قط، ممكن ارنب، فقط الاختلاف في شكل الاذن وملامح الوجه. اذكر مرة ثانية ان باترون الراس والجسم والايدي مشروحة ومكتوبة في الفيديو السابق، الرابط موجود في الاسفل. في هذا الفيديو فقط راح يكون مكتوب باترون الاذنين، وحنعمل تطريز الوجه. طيب، عشان اول شيء حنعمل الاذنين، هنركب الاذنين. حددي المكان المناسب اللي تشوفيه مناسب. خلاص حددنا المكان. حددتي المكان المناسب، نبدأ نثبت الأذنين.
طبعا انت في البيت راح تضبطي الشغل اكثر لانك مرتاحة. انا الشغل تحت الكاميرا شوية يزعجني. طيب خلصنا تثبيت الاذنين، الان حنعمل ملامح الوجه. ملامح الوجه اول شي ترسميها في ورقة، تحددي انت ايش حابة تعملي من ملامح، شكل ضاحك، شكل باسم، شكل انجري عابس، اوكي، وتحاولي تطبيق هذا الشكل في القطة. طيب احنا نحاول. اول شي حاعمل النوز في الوسط، اوكي، على محاذاة الرقبة. تخلي جزء من الخيط عشان تثبتيه بعدين. نبدأ نملي الفراغ اللي داخل الأنف. الآن حنثبت العيون.
قدر الإمكان حاولي تعملي الرسمة نفس الوجه قدر الإمكان.